تعالوا كده بقى، تعالوا كده. انا هجيبهم من الناحيه دي كده، وبحط ده كده وارش بقى ايه عشان يبقى بعيد عنهم، لان طبعا البوكسه بعيده. انا مش طايله قوي، مش طايله قوي الايه، مش طايله الرش بتاعهم اهو. يا رب اكون بس مظبطه الدنيا الصوره طالعه مظبوط، علشان ما يجيش على التنفس بتاعهم. هم مش بيريحوا، ما بيريحوش نفسهم، ما بيريحوش نفسهم. اجيب بقى شويه تبن كده وابتدي ان انا اوزعهم. طبعا البوكسه بعيده يا جماعه والله، مش قريبه خالص اهو. بحاول ان انا بالبتاع ده، اسمه ايه ده، بتاع بتاع اسمه ايه، بتاع النخل ده، اسمه ايه، مش عارفه اسمه ايه. ازود بقى كده عشان اظبط لهم الدنيا. اجيبهم بقى الناحيه التانيه اللي مغلبين الدنيا دول، سخولي ايدي وبهدلوا الدنيا. في واحد فيهم عنده نسبه اسهال، لو شايفينه من بعيد كده مش عارفه اصوره كويس، باين ان هو مش مظبوط. بس ان شاء الله يعني ياخدوا ال3 ايام بتاع علاج الاسهال. البيطري قال لي 3 ايام لعلاج الاسهال بس، وقفي وامشي بقى التحصينات اللي كنت ماشيه عليها اهو. اللمبه ضاربه في الكاميرا انا عارفه، بس بحاول ابعدهم علشان التنفس يا جماعه. العفار بتاع الجير المطفي وبتاع التبن هيأثر على التنفس بتاعهم، فلازم نكون بحرص واحنا بنعمل عشان ما يجيش على التنفس بتاعهم حاجه خالص. وادي التبن اهو. زود بقى الاماكن اللي ما فيهاش فرشه كويسه، زودها كده علشان دي اللي هتعمل لهم تدفئه، دي اللي هتدفيهم.